والله شوف جاي يفوت رافع الكبوس، يقول لا حاكيني ولا واحد، لا هذا ابد، والتموا عليه سكاكين بعضهم هواي. من كان ياخذ بالدوريه؟ قائمة التسيير موجودين سيدي. موجودين هم جبتهم. انت وياك؟ لا لا، موجودين. شلون صار الحادث بابا؟ سيدي، الصبح طلعنا من القاطعة، توجهنا لمحل مرابطة، فكانوا المتظاهرين خالين كبوسات البلاستيك الحمر. وين مكان؟ تقاطع شاوي مقابل مجلس محافظة بغداد. من علاوي؟ لا سيدي، مقابل مجلس محافظة بغداد، نزلة جسر السنة. نزل جسر السنة سيدي. مال السنة. اي سيدي. فنزل السائق يوخر الكبوس. لحظة لحظة، مال السنة، وين مجلس المحافظة؟ سيدي، اول ما تنزل جسر السنة صالحية. تقاطع الشاوي يعني من مجلس المحافظة بالضبط. اول ما تنزل الجسر شلون السفارة الايرانية لا تريد؟ السفارة الإيرانية. المحافظة هو هذا التقاطع. هو المظاهرات سيدي هنا. كانت في التقاطع. نعم سيدي، جاي. زين. فسيدي نزل قاطعين السائق. اتجاه السنة؟ طبعا سيدي. هم قاطعين كانوا؟ خالين هاي الكبوسات الحمر بالبلاستيك. زين. فاحنا ما محافظة بغداد هاي الكبوسات، عبالنا مجلس محافظة بغداد خالين. نزل السائق يوخرها، اجى واحد من عندهم. انت وجهته ترجع؟ اي سيدي، حتى نروح محل مرابطه. زين. المرابطة مالتك وين كانت؟ هو سيدي بشارع الصالحيه، على يعني المتظاهرين. حماية متظاهر. نعم سيدي، هو كل يوم هذا. فاجى واحد من عندهم على السريع، كمشني منه وغلط علي ودفعني. فكمشته من ايده، قلت له ليش؟ ورا جاك يعني؟ اي سيدي، قال لي انتم كراد، انتم ما تحسون بينا ما ادري. كراد؟ اي، يقول لي انت كردي شلون؟ انت كردي؟ اي، يقول لي سيدي انت كردي؟ انت كردي بالاصل؟ لا سيدي، هو يعني هو يقول لي يستهزئ. يقول لي انتم كراد، انتم ليش ما يعني ما تحسون بينا، انتم منو شنو ليش؟ يقصد عنه هذا. فسيدي دفعني، كمشني منه، فكمشته منه سيدي. من كمشته منه اجوي 20 30 واحد سيدي، مجموعة هواية. فبدوا يكمشون، واحد يدفع من ورا، واحد يدفع من قدام، صرت بنصهم، هم هواية. فسحبت سيدي مسدسي على مود بس يعني ابعدهم، لان حاطوني، يعني هواية ظلوا. واحد ضربني سيدي. احنا نبات العصا من وجهنا الياباني، لان صح هي ممكن المصالح العسكرية هي مقاطعه، خاف يضربون مثلا نبات، واحد يضرب مثلا مواطن بها شغلات، هم بها شغلات احترازيه. بس انت راسا سحبت المسدس. زين. مو سيدي بالبداية ضربوني الولد اللي جاي. فسيدي ضربني كله الولد اللي يعني واحد من عندهم. مجروح؟ اي سيدي، ضربني كله. سيدي، حتى هو ترى هاي. فمن ضربني كله سيدي، رجعت التموا وجوي هوايه، شافوا عركة وياهم، يعني هم المتظاهرين بيناتهم. فحاولت انسحب واخلي المسدس بالسيارة ليروح، واحافظ على السلاح اللي بالسياره، وطلعت بندقية حتى بس ابعدهم، لان صاروا كلش هواية. ما صاروا كلش هوايه، اجوا بيدهم بواري وعود وسكاكين، التموا علي، رادوا ياخذون البندقية بيدي. فبعد ما اعرف يعني سيدي، لين ظليت انضرب بواري على راسي وعلى ظهري ووقعوني. راسه شوي زين. درجة القاسم شوف. ثلاث ارباع ترى سكاكين وشايلين. فسيدي بعد الضرب بعد ما اعرف اللي صار يعني. اي والله سيدي، وقعت. سيدي فاطمة. رادوا ياخذون السلاح سيدي. فتح النار بالبندقيه. انا سيدي حتى ابعدهم، لان صاروا سيدي هواي. هو سيدي الوحدة صاير بنصهم. والمنتسبين وياك طاقم الدورية. سيدي انا اثناء ما يعني ما ادري بعد اللي يعني كنت احاول، بس السلاح بيدي يريدون ياخذوه. كم طلقت فيه عيارات نارية غير؟ سيدي اربعة لو خمسة بالهواء. 4 لو 5. بالهواء سيدي. والبندقيه؟ لا سيدي، بالبندقيه مو بالمسدس. بالبندقية. المسدس ضميته بالدوريه سيدي، لان قلت يعني اخاف ياخذوه. ترى السيارة سيدي هم مغرب. وكسروا السيارة سيدي. الجامع الامامية والبني سيدي. هم صورها. كويس.